إله إلا الله وحده متوحدا متنورا ومنورا ومصورا ومكبرا متكبر وأحد وعدد وولد بعد وبجد وبجهد وبقيادة الكمال شهادة أبدية بدلائل وبراهين التي لم يسبق ولم ينفذ ولم يعفظ ولم يحفظ ولم ينقض بالخيال شهادة أن لا إله إلا الله من كل سفير ونذير وأمير وكبير وصغير وحقير وبشير بسراج وسراجة ووهاج ووهاجة عند كل حاجة بالكمال ملكه وأمره وحلمه وحكمه وعزه وشرفه بكرامة من كل لسان عند كل بيان وإعلان وعنوان وإتقان وإيمان وإذعان في كل لسان أهديته لا شريك له لا شريك له ولا مريك له ولا فريق له ولا مثيل له ولا مقابل له ولا منازم له ولا مناظر له ولا منيز له ولا من الذل وللكل ولي له ولا من التل بلي له ولا مقابل له ولا مساوي له ولا منازم له ولا مناظر له أبدا بحسن السيادة والقيادة أبدا بحسبه وحدا بحسبه نظما بحسبه بلا وحد وولد لا ألد له ولا جلد له ولا ولد له ولا جسد وسد عصب طاب نيت لا ثم نشهد أن لا
وحدت الكبرياء والرداء والأداء والفضاء من يشرك به في ذاته عاداته أو حياته أو آياته أو عنوانه أو كلامه متفردا متبكرا متنورا متنصرا متكبرا متجبرا متفردا فعليه اللعنة والوبال. ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده بلا عد وحده بلا جد وحده بلا قد وحده بلا صاحبة وواهبة وناهبة ونائبة وقاربة وعاربة ورابعة ورابية وحده بذات بهوية بهوية بحذاقة وبسنوة الجمال وحده مؤرى ومبرى ومنزى ومعلى ومجلى بالجلالية والتبرية والتنكية والتصفية والتعلية والترفية والتجمية والتجلية الجلال. ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن ربوبيته ملوكيته أذوبيته أموريته ملكه وملكه وملكه وهلكه وفلكه وشمسه وقمره وأرضه سميعه سموه سماؤه أداؤه آياته الأولياء غلباء أرواء مدى على نسك الجمال لا شريك له من النبي والولي والخفي والجلي هبيا تكيا نزيا رزيا إبيا أبيا بنيا ونبيا وعميا ورفيا وبديا ورفيا في الجمال وحده بأحدية وحده بعزة وحده بعظمة وحده بأولية ظهورية وحده بآخرية أولية أنوية وحده بلا جسم ونسم ورسم وقسم وحده بلا روح وفتوح ووضوء وجزو ونزو ورفق وكتف وفتح بالجلال وحدته مولى من كل عيب منزى من كل كيت مبرى من كل زيت مؤلى من كل هيس وبيس وتعب وعدب ونظم ورسم وفكر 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 وكفر وكفر بلا عزم بلا رسم بلا وسم أحديته لا شريك لها
فی العزم والرزم والحزب والقسم والذات والحقیقہ والہویت والالوہت والالوہیت فی العبودیت من کل خلق علی زوال الذی لا نافذ له ولا منافذ له منفذ البحر وسبعة بحر في جنب كمالاته آياته عاداته نوازاته أماماته عاداته في حياته من قبل أن تنفذ كل الكمال بذات الجمال أن ينفذ كل نبي وولي وشريف وأميك ونسيب ووسيب وكسيب وطبيب لا ينفذ كلماته لا تنفذ ذاته وكل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام من يشرك في حياته العليا غلبا ادوا عظما اعلی اجلا انکا اخشا ابدا عرفا اکمل اجمل ابدا ابسا اجما فهو مشرک بکلامه وعنوانه واعلان سنت بیانه من يتبرك بغيره من ذوات او يتوسل الى غيره من قبر شجر نظر فکر مزر شزر بتتر وبتر وشزر مؤیدنا وبیدنا وقید اجدرنا وابدرنا وانورنا واعلانا واجوانا اجلانا وابدانا وابسانا وابتانا وامتنا وسید امت حبیب ابیب نصیب وسیب اجلانا وابدانا وانقانا وارفعنا وابدعنا وآمرنا واعمرنا آزمنا وآزمنا عظیمنا وآزمنا رفیقنا وارفقنا شفیقنا واشفقنا حبیبنا واحبنا وامدنا امیمنا واممنا وکریمنا واکرمنا احمد الانبیاء محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على حبيك ونزيك وتقيك محمد اللهم صل على محمد رزيك ونبيك وخليلك ودليلك وجميلك بجمال محمد اللهم صل على محمد وعلى آل
محمد بعظمتك وبنظمتك وبعزك وبشرفك وبطرفك وبحرفك وبعدد كل حرف وطرف وجرف وغرف وشرق وغرب بجلالك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد اللهم صل على محمد بعدد من صلى وعلى وجلى تفلى تجلى تعلى بجمال محمد اللهم صل على محمد بعدد من نام وآم وقام وشام وانتقام بعدد رملك وبعدد عزمك وبعدد جدك وبعدد عظمتك وبشوكتك وبطاقتك وبسنوتك وبحسبتك وبنسبتك بجلال اللهم صل على محمد على جمال محمد کمال محمد نوال محمد حال محمد اقبال محمد بخت تخت وقت محمد شوکت نوزت عظمت نظمت عزاقت محمد حذاقت فطانت دیانت امانت وجاہت ملایت امامت محمد اللہم صلی علی محمد بعدد من خلقت وبعدد من نطقت وبعدد من فتقت وبعدد من رتقت جتقت نزقت اعددت اللہم صلی علی محمد بعدد من آوک وبعدد من قابل وبعدد من تاول وبعدد من آمل وبعدد من شامل وبعدد من زارب وبعدد حرف بكل حرف بعدد ألف كل حرف وبكل حرف ألف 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 مرة بجرف إلى يوم طرف وحنف اللهم صل على محمد جسم محمد ونسم محمد واسم محمد رسم محمد وقسم محمد وبسم محمد اللهم صل على رسم محمد صل على بسم محمد وقسم محمد صل على فقر فقر فکر محمد صل على نظر عذر فطر محمد صل على جدر محمد صل على فکر عذر محمد ظہر عصر محمد حنین بدر محمد روضت جدار قبر محمد اللہم صل على جسود جمود فزود افود اسود سعود نزول محمد صل على قبول عبول فحول محمد اللہم صل على محمد حذاقت محمد صباحت محمد فذاقت محمد ملاحت محمد امامت محمد رسالت محمد عنایت ہدایت امامت ولایت و حجت و دقت مشقت محمد اللہم صل علی نسبت و حسبت و قسبت و عظمت و عظمت محمد اللہم صل علی نظام محمد انعام محمد اعلان محمد اضمان محمد فرقان محمد عنوان محمد جنفان محمد جفون جفن اجفان محمد وج سج حج بج محمد اللہم صل علی مرفقین محمد اغربین محمد مشرقین محمد مغربین محمد حالین کالین دارین خیالین محمد صل علی عذیبین محمد نصیبین محمد وزیرین محمد اللہم صل علی رسیق محمد عتیق محمد ادیب محمد ابی بکر صدیق محمد اللہم صل علی ابر محمد ونظر محمد اللہم صل علی صلو علیہ اللہم صل علی نصاب محمد حساب محمد ایاب محمد خطاب محمد خطاب محمد عمر ابن الخطاب محمد اللہم صل علی اعلان عنوان عنفوان بیان جنان ارکان امنان عثمان ابن عفان محمد اللہم صل علی تبوہ و بدوہ و
تصدیقہ وصدقہ وعلوہ علی فتیہ نسی عزی جزی علی محمد اللہم صلی علی آترات محمد برارات کبارات نظارات عظمت نظامت قوارات بازابات عظمت حملات شرفت صحابت محمد اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم ثم صلی علیہ